سلام خوتي المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله، بصحة جيدة يا ربي، وتكونوا بخير وفرحانين وبصحه جيدة وعائلتكم مزيانه. المهم اخوتي، هنا غادي نشارك معكم الروتين الصباحي ديال اليوم. المهم داكشي اللي غندير راني غنشاركو معكم اخوتي. نتمنى ربي تقبلوا عليا ويعجبكم الفيديو. ما تبخلوش على اختكم من لايك واشتراك وشي تعليق زوين، وشكرا لكم بزاف. المهم اخوتي راه داكشي اللي تندير، المهم داكشي اللي تندير راني تنشاركو معكم. نتمنى ربي تقبلوا عليا. هنا اليوم دايرة واحد الطويجين بالدجاج البلدي، خليته حتى تقلى واحد شوية، غادي نضيف عليه البصله. خلاص راه كلشي تيعرف يصايب الطاجين، غير بغيت نشارك معكم اليوميات ديالي. نتمنى يا ربي تقبلوا عليا وتشجعوني اخوتي باش نزيد للقدام، وشكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم عليا اخوتي. هنا غادي راني ضفت البصله، وهنايا البنات الطويجين ديالي راني نصبتو، غادي نغطي عليه ونخليه يطيب. هنا غادي ندوز نصايب معكم واحد العصير بالليمون والكاكي. وهنا عندي خيزو مسلوق، عندي واحد الطانون. المهم نتوما معايا. هنا عندي خيزو سلقتو، غادي نضيفو بداك الماء باش تسلق. هنا عندي الليمون، غادي نضيف الكاكي. غادي نضيف الماء الكافي فاش غيطحن ليا هاد العصير. هنا غنضيف سنيده، بالنسبة للسكر كل واحد على حسب الذوق ديالو، كاين اللي تيبغي الحلاوة، كاين اللي ما تيبغيش الحلاوة بزاف. هنا غادي نطحن العصير عاد نضيف داك دانون البنات. المهم هانتوما معايا، بقاو معايا حتى الاخير اللي درتها غنشاركها معاكم. هنا غادي نضيف دانون، نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو، ما تنساوش اختكم من ال partage مع الاحباب والاصدقاء، فضلا منكم وليس امرا، وشكرا لكم بزاف. هنا راني ضفت الدانون البنات وغادي نعاود نطحن العصير. هنا البنات العصير بعد ما طحنتو تيجي على هذا الشكل، تيجي خاطر ولذيذ. هاد اللقطة راني صورتها في الاول، كان عليا نحطها في الاول، ما شدتهاش، ما رديتش ليها البال، خليتها حتى الاخر. وهنا غادي ندوز نغسل الماعن يا البنات. هنا تجمعوا لي الماعن ديال الفطور وفاش طحنت العصير وداكشي. المهم راني رديت الغدا تيطيب. هنا غادي نغسل الماعن. المهم.